الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا نجيك ترى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما جعش هاي عمري جاجة إن لجو دير حالة بدن لجوس هدي جواب هذا حات هاي وأنا أم لينا إن حات هاي أرنت عن صوص عضو سفي عن أبو الدار نبي صلى الله عليه وسلم أي نوش وحير من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في عمره فليصل رحمه حديث صحيح كي يكجره رسولك حير قفكي جعل إن عمري جيسا لو ديري لو بركي حول بضان لسي حول وحو نقنكرا لعك عرور وحول بو نقنكرا أو حول لو يقان رزق لو يقانو فليصل رحمه قرابة ديسا هحريري حدبا ولا لي القرابة اللي حريرينا يو فوائد محيتها كو حدا قرابة حريري سيد الله كو حريرينا حدا قوي سيدني إله كو قوينا سيدات درتت قرابة حريرين تيدا كود ذات لابو وحاد أوفينيسا دردارنك النبي صلى الله عليه وسلم أو أها إن قرابة لحريريو حدا جعشد نبيغا دردارنكيسا كود ذات سدح وحاد هايستا شهادة النبي صلى الله عليه وسلم أو إحقف مؤمن إناتهاي للرسول صلى الله عليه وسلم وحير من كان يؤمن بالله واليوم الآخر قفك إلهي إمال انت قيام الرمينة قرابة ذي ساحريري قرابة ذا حريري أفر عمر دير أن إلهي قصي عمر دير معني هذا وحي نقول كرتا انت هذه لغو بركة وحا لغي عبا صد سنة وحا كسميني تضبات سنة قف جوغ إنو يسم كسمين كرين وحا كلو لغي عبا عمري قال إنو إلهي توسكو ديري لبضا بوا معقول قرابة ذا حريري عدالت إن عمري قال لغو بركة أما لغو ديري شن إنو الله قصي حول بضن عرور بضن نقال بضن خير بضن إنو إله الدون كو قصي حتى جعش يدن قرابة ذا حريري لح أمد إني كجعلاتو قرابة ذا إني كجعلاتو جعل كاسنا وحو كينا إنو الله كجعليها ومعنى هذا حتى دمتدن ويكوسو دعوينين وناقاقنا ميل والبو أيا لغو شيغيا تضبو جنة لغو قلا intaan soo sheegnay adduunyada ku hesh waxa kaaga sii fiicnaana aakhira marka aad tagtid inaad janno gashid wax walba waxaan loo dhigin jannada haddii intaas jicishid qaraabadaada xiriiri xoolo u dir salaan ka warhay soo ziyaaro qaraabadaada waa qaraabadaada haddii xiriirisid adigana waa lagu xiriirina ee ku dadaal qaraabadaada inaad xiriirisid ugu dambeyntii walaalayaal aan ku dadaalno qaraabadeena inaan xiriirno ولا عليه أنا كنا أوسيك بنا جزاكم الله خير بارك الله فيكم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم